السلام عليكم. هنتكلم عن فنتليتور سيتنج، اعدادات جهاز التنفس الصناعي. الاعدادات دي بنحفظها لان هي مهمه جدا. نبدا كده في الاعدادات. اولا طبعا احنا بنظبط اعدادات كتير، من ضمنها مثلا اف اي او 2. يعني طبعا احنا عارفين ان الاف اي او 2 هي نسبه الاكسجين اللي باخدها للمريض. انا بظبط النسبه من 60 الى 100 ده في البدايه. بعد كده بقللها بسرعه، يعني طول ما المريض الاكسجين بتاعه كويس اقللها. تاني حاجه البيب ده هدفه ايه؟ بوزيتيف اندكس بايراتر بريشر، هدفه انه يخلي الالفيولاي دايما مفتوحه لانه ضغط مستمر، فبالتالي بحسن الاكسجين، بحسن الاكسجينيشن. ماشي. بيشنت ريكواير اف اي او 2 اكتر من 50، انكريز بيب ان انكريمنت من 2 الى 3. ماشي. يعني لو انت في مشكله في الاكسجين واضطريت ترفع الاف اي او 2 اكتر من 50%، من ضمن الطرق اللي بترفع بيها الاكسجين برضو ان انت تزود البيب من معدل 2 الى 3. البيب قيمته 5 او اقل ده يعتبر مينيمم بيب او فيسيولوجيك بيب اللي هو بيتحط في كل الامراض. يبقى لو البيب 5 او اقل، يعني 4 او 3 او كده، هو غالبا بيكون 5. ده اسمه فيسيولوجيك بيب. هدفه ايه الفيسيولوجيك بيب ده؟ ان هو يخلي الالفيولاي دايما مفتوحه ويحسن الاكسجين. يبقى انا طرق تحسين الاكسجين الاف اي او 2 والبيب. ماشي. لو عندي نقص في الاكسجين برفع اي حاجه من الاثنين. كلينيكال اسسمنت. A sudden deterioration may indicate cardiovascular collapse or pneumothorax. لو انت مدي المريض بيب وبدأ المريض يدخل في deterioration، يعني حالته بقت سيئة خالص، شك على طول ان البيب ده ضغط على القلب، عمل كولابس، يعني ضمور في القلب، او نيوموثوركس، هواء حوالين الرئة. البيب بيعمل ايه في ضغط الدم؟ بيقلل ضغط الدم. سيستوليك انسجنيفيكانت، يعني بقلل السيستوليك بلاد بريشر 20 ملم اتش جي. ليه؟ لان هو بيضغط على الاوعيه الدمويه فيقلل الايه؟ فيقلل الضغط. ده تاثير البيب. بعد كده تاثير السنسيتيفيتي او الحساسيه. السنسيتيفيتي ليفل بتتظبط على حسب انت وضعك البريشر، حاطط البريشر سنسيتيفيتي ولا فلو سنسيتيفيتي. لو بريشر بتكون من -1 الى -2، غالبا بيكون -2 سنتيمتر اتش 2. الفلو بتحطه من 2 الى 3 لتر بير مينت. ده متوسط اعدادات السنسيتيفيتي. دي الحاجات اللي عمليا احنا بنحطها يعني. جايد لاينز فور انيشيتنج بريشر كنترول فنتيليشن. لو انا عايز احط المريض على بريشر كنترول فنتيليشن، هبدا ازاي او ايه الطريقه اللي انا همشي بيها؟ اولا لازم اعرف ان التايدال فوليوم اللي هتوصل للمريض، طبعا ده بريشر كنترول، يعني انا بتحكم في الضغط بريشر، انما الفوليوم بيتغير، ولكن انا عايز اظبط الفوليوم برضو. الفوليوم ده بيكون فرق ما بين البيك انسبيراتور بريشر والبي، ويعتمد على حسب اللان كاركترستيك. يبقى ده كده البيك انسبيراتور بريشر، وده كده تحت البيب. الفرق بين البيك انسبيراتور بريشر والبيب ده بيحدد التايدال فوليوم. وكمان اللي بيحدد التايدال فوليوم هي اللان كاركترستكس. في 3 طرق، ودي مهمه جدا نحفظها. 3 طرق اقدر احط من خلالها مقدار البريشر. يبقى انا قلت ده وضع بريشر كنترول فنتيليشن، عايز احط البريشر اللي يقدر يوصل لي تايدال فوليوم مناسب للمريض. اقدر اعمل ده عن طريق 3 طرق. الطريقه الاولى ان انا احط المريض الاول على وضع فوليوم كنترول واقيس البلاتو بريشر. يعني انا مثلا حطيت الاول المريض 5 دقائق كده على فوليوم كنترول، وقست البلاتو بريشر لقيته مثلا 25. انقل المريض على وضع بريشر كنترول واحط البريشر 25. فهمنا؟ اللي هو قيمه البلاتو بريشر. set the value on pressure ventilation. فهمنا؟ دي طريقه. تاني طريقه ان انا استخدم البريشر بتاع البيك انسبيراتور بريشر، وضع الفوليوم كنترول. لو انا مش عارف اجيب البلاتو بريشر، هجيب البيك انسبيراتور بريشر، لقيته مثلا 30، اطرح منه 5، يبقى 25، يبقى استخدم البريشر 25. او الطريقه الثالثه ان انا ابدا ببريشر عشوائي من 10 ل 15، واقعد ادجست اظبطه، يعني ازود او اقلل على حسب التايدال فوليوم اللي هيوصل للمريض. يبقى من تاني عشان دي مهمه، دي مهمه. ايه هي الطرق اللي انا بظبط بيها البريشر على وضع البريشر كنترول فنتيليشن؟ 3 طرق. الطريقه الاولى ان انا استخدم وضع فوليوم كنترول واطلع البلاتو بريشر، واستخدم البريشر بتاع البريشر كنترول بيساوي مقدار البلاتو.
او ان انا احط المريض على فوليوم كنترول واطلع البيك انسبيراتور بريشر واطرح منه 5 واستخدمه كبريشر في بريشر كنترول فنتليشن. الطريقه الثالثه ان انا ابدا بضغط عشوائي، يعني 10 الى 15 واقعد ازود او اقلل على حسب اللي المناسب للمريض. الفلو باترن طبعا احنا عارفين ان الفلو بيكون ديسندنج او اكسبونشنال ديكي، يعني تنازلي بالشكل ده. الفلو بيكون عالي في الاول، بعد كده بيقل بالتدريج. ده في وضع البريشر كنترول معروف، وده خلي بالك الافضل للمريض. الافضل للمريض. معاك اكزامبل هنا. A patient sit على 12 سنتيمتر H2O of pressure during pressure control CMV. التايدال فوليوم كان 350 ولكن الديزاير تايدال فوليوم عايزينه 550. يبقى انا البريشر اللي انا حاطه كام 12، فده مديني تايدال فوليوم كام 350. بس انا عايز تايدال فوليوم يوصل ل 550. اعمل ايه؟ طبعا ازود البريشر، بدل ما هو 12 ازود 3 اخليه 15 واشوف لو وصل الى 550 تمام، طب لو ما وصلش ازود تاني وهكذا. بعد كده رايز تايم وفلو في وضع البريشر فنتليشن او بريشر كنترول فنتليشن. طب يعني ايه كلمه رايز تايم؟ يعني ان الضغط بدل ما يطلع بشكل مفاجئ كده فيأذي المريض، لا بنطلعه بشكل بطيء شويه كده، فده اسمه رايز تايم، يعني الزمن اللي الضغط فيه بيوصل لاعلى قيمه. ذا تيرم رايز تايم، يعني ايه رايز تايم؟ refer to the amount of TI، زمن التي اي require for ventilation to reach الست بريشر، يعني اللي هو الزمن ده كده خد زمن قد ايه عشان يوصل لاعلى او الضغط العالي. هنا مثلا خد زمن زيرو لانه وصل في زيرو ووصل في نفس الوقت، انما هنا خد مثلا نص ثانيه، فالرايز تايم هنا نص ثانيه. fast rise time and rapid pressurization may reduce asynchrony in patient. لو الرايز تايم سريع جدا ده ممكن يؤدي الى اسynchrony، يعني عدم توافق بين المريض والجهاز. with high flow requirement، لو المريض محتاج فلو عالي. and slow rise لو بطيء قوي. hence more laminar gas delivery during inhalation. slow rise time لو بطيء بيدي slower، يعني حركة الهواء بتبقى قليلة، فعشان كده بنظبط الرايز تايم بشكل مناسب. رينج من 1 إلى 10. 10 the most rapid rise to the set pressure can also be set in the in seconds. بنظبط الرايز تايم على حسب من 1 إلى 10، وطبعا على لا بخليه عالي قوي ولا اخليه واطي قوي. هنا تأثير الرايز تايم adjustment. هنا في الرسمة ايه؟ هنا فاستر رايز تايم، والرسمة بي سلو رايز تايم. بص كده هنا ده البريشر، هنا البريشر طالع عامل زي سريع، انما هنا واخد وقت كده فبطيء شويه، فده سلو رايز تايم وهنا ده فاست رايز تايم. تلاحظ ان هنا الفلو عالي في الفاست رايز تايم، انما هنا الفلو اقل، هنا 60 وهنا 40. يبقى لما يكون سلو رايز تايم بيخلي الفلو قليل. ماشي، فده الفرق الاساسي بين الاثنين. احنا لا بنخليه عالي قوي ولا قليل قوي، بنخليه مظبوط. احنا كده درسنا لو انا على وضع بريشر كنترول فنتليشن. طب لو انا على وضع فوليوم فنتليشن، لازم اهم حاجه اظبطها هي الفوليوم. في طرق بقى كتير اظبط بقى الفوليوم. اول حاجه ازاي نظبط المينت فنتليشن، كميه النفس اللي المريض بتاعي بيتنفسها في الدقيقه كامله. في طريقه على اعتماد البودي سيرفيس اريا، مساحه السطح. لو راجل بضرب 4 في مساحه سطح جسمه، يعني لو مساحه سطح جسمه 2 متر اضرب 2 في 4 بيساوي 8، يبقى ده محتاج 8 لتر في الدقيقه. ولو 6 بضرب مساحه السطح في 3.5. ماشي. او عن طريق استخدام الايديال بودي ويت. لو انا عارف الايديال بودي ويت اضرب الايديال بودي ويت في 100، يعني مثلا لو هو 75 اضرب في 100 بيساوي كام؟ 7.5 لتر او 7,500، يعني 7.5 لتر. ولكن خلي بالك بتزود الفنتليشن بمعدل 10% لكل زياده في الحراره فوق ال 37. ده لو المريض عنده هايبرثيرميا، زياده في درجه الحراره.
قال لك هنا مثال: what is the estimated minute ventilation for adult male who is 6 feet tall and weight 190 pound and has body surface area 2.1 متر. هقول الاستيميتد مينت فنتيليشن بيساوي 4 في البودي سيرفيس اريا 2.1 بيساوي 8.4. طب ليه انا قلت كده؟ علشان هو ميل رجل، فهضرب في 4. اني بريفيوس بيشنت لو درجه الحراره 39، احنا قلنا ده لو 37 كده هي الزياده عن 37 قد ايه؟ درجتين، وكل درجه 10%، يبقى اضرب في 10 ب 20، يبقى 20% في المينت فنتريشن 8.4 ب 1.68. 1.68 اللي هي 20% زائد 8.4 بيساوي 10.8%. يبقى لو درجه الحراره زياده درجتين بخلي الفنتريشن يزيد 20%. في طريقه الايديال بودي ويت، ودي يعتبر افضل طريقه على الاطلاق ان انا احسب بيها. طبعا ايه الايديال بودي ويت؟ الايديال بودي ويت بتقول لي ان لو انا معايا شخص رفيع كده وشخص تاني تخين جدا بس نفس الطول، هل رئه الشخص التخين بتبقى اكبر؟ لا، هما الاثنين الرئه بتاعتهم بتكون قد بعض. ليه؟ لان الرئه ما بتكبرش لما الشخص وزنه يزيد. فاذا انا بعتبر الفوليوم بناء على الطول، لان الرئه بتزيد كل ما طول الانسان يزيد، وليس على الوزن، لان الوزن ليس له علاقه في التاثير. في ايكويشن اساسيه بتقول لو هي في ميل 105 زائد 5 في الطول بالانش ناقص 60، لو هو ميل بس بتشيل 5 وتحط 6، 106 زائد 6 في الطول بالانش ناقص 60. الطول بالانش والوزن بالباوند، عشان احوله الكيلو جرام ديفايد باي، اقسم على 2.2. في طريقه بقى اللي احنا بنستخدمها اللي هي محمد فورمولا، دي الطريقه السهله قوي بالنسبه لنا. بنقول لو هي في ميل 100 الطول ناقص 100 واضرب في 88، ولو هو ميل الطول ناقص 100 واضرب في 94. اسهل بكتير جدا. طبعا هنا انا بستخدم الطول بالسنتي والوزن بيطلع في النهايه بالكيلو جرام وخلاص. تايدال فوليوم، بص لو انت على حسب المرض بتاعك، لو المريض بتاعك طبيعي يعني مفيش مشكله في الرئه، بتحط تايدال فوليوم من 6 ل 8 مللي لكل كيلو جرام ايديال بودي ويت، والريسبيراتوري ريت الطبيعي من 12 ل 16. طب لو عنده مرض اوبستراكتيف، اولا بتحافظ على التايدال فوليوم طبيعي، ولكن بتقلل الريسبيراتوري ريت. ليه؟ لان في انسداد في مجرى النفس، فالانسداد ده بيخلي الحركه ابطا، فلازم اقلل الريسبيراتوري ريت. طب لو عنده مرض ريستريكتيف، الرئه ما بتتمددش وحجمها صغير، فهدي فوليوم اقل من 4 ل 8، واللي بلاتو بريشر يكون اقل من 28 او اقل من 30. الصح ان هو يكون اقل من 30. هنا طب عشان الفوليوم اللي انا قللته لازم ازود الريسبيراتوري، فبخليه من 16 ل 25. يبقى الانسان الاوبستراكتيف بقلل الريسبيراتوري، الريستريكتيف بزود الريسبيراتوري ريت واقلل الفوليوم. بعض الكالكوليشنز، الحسابات المهمه جدا. في نهايه المحاضره هبعت طريقه الحساب بتاعه المعادلات دي اللي هي توتال سايكل تايم، تي اي، تي اي، الفلو، الحاجات دي كلها، التايدال فوليوم. هبعت طريقه حساب الاكزامبل لحساب المعادلات دي كلها، هتكون بسيطه. بعد كده تظبيط الفلو. نورمال فلو سيتنج از يوجوالي الفلو طبيعي من 40 ل 80، متوسط بيكون 60. هاي فلو لو انا زودت الفلو، ان في قاعده بتقول ايه؟ ان التايدال فوليوم بيساوي الفلو في تي اي في زمن الانسبيريشن. خلينا نقول ان انا التايدال فوليوم ثابت، يبقى انا لو زودت الفلو يبقى انا قللت التي اي. تخيل معاك سياره بتتحرك في الطريق ده سريعه جدا وسياره بطيئه، السريعه هتوصل في وقت اقل، يبقى السريعه اللي هي الفلو عالي هتوصل في تي اي زمن اقل. يبقى الفلو لو عالي يبقى شورتر تي اي، ولكن ده يرفع الضغط، هاي بيك نسبه بريشر، وما يوزعش الغاز بشكل كويس، بور جاز ديستريبيوشن. انما لما يكون الفلو متوسط ده بيزود زمن الانسبيريشن، ولكن بيعمل اير ترامنج. يبقى لو انا سرعت الفلو زياده عن اللازم يحصل عدم توزيع في الغاز وزياده في الضغط، بيك نسبه بريشر. طب لو انا اديته بطيء خالص، تي اي هيقل والهواء هيتحبس جوه الرئه، يحصل اير ترامنج او او تو بي.
يبقى انا محتاج ان انا اخلي الفلو طبيعي، لا هو عالي ولا هو قليل، لان في كلا الحالات مشكله. تي اي الى تي اي، يعني ايه تي اي الى تي اي او اي ريشيو؟ انا عندي النفس بيوصل للمريض، ده زمن الانسبيريشن وده زمن الاكسبيريشن. الطبيعي النسبه من 1 الى 2 الى 1 و4، يعني 1 الى 2، 1 الى 3، 1 الى 4. يعني لو الانسبيريشن ثانيه، الاكسبيريشن ممكن احطه 2 ثانيه او 3 ثانيه او 4 ثانيه. يبقى دي النسب اللي انا بتحرك من خلالها. التي اي نفسه من 8 من 10 ل 1.2 من 10 ثانيه، متوسط بنحطه 1 ثانيه. ماشي. انواع الفلو اللي بيوصل للمريض، انا عندي ريكتانجلر او كونستانت، يعني الفلو الثابت اللي من الاول للاخر ثابت، وده بنستخدمه في وضع فوليوم كنترول. سايناسويدال، يعني بيبدا قليل ويزيد يزيد يزيد ويرجع قليل، وده في المريض اللي بتنفس سبونتينيوس، المريض اللي بتنفس تلقائي لوحده. الاسندنج ما بيستخدمش، والاكسبونشنال والديسندنج الاثنين زي بعض بيستخدموا في وضع البريشر كنترول. يبقى وضع البريشر كنترول بيكون ديسندنج، الفوليوم كنترول بيكون ريكتانجلر، السبونتينيوس بيكون سايناسويدال. خلي بالي بقى ان ايه افضل حاجه فيهم؟ الديسندنج ده، لانه بيوزع الغاز بشكل افضل. بعد كده عندي حاجه اسمها تيوب كومبلاينس، لازم اخلي بالي منها. يعني ايه؟ ده فنتليتور وده بيشنت، في تيوب ما بين الفنتليتور والبيشنت، دي اللي هتوصل النفس. في جزء من النفس، وليكن الفنتليتور هيوصل 500 مللي، 400 هيوصلوا للمريض و100 هيتخزنوا في التيوب، دي اسمها تيوب كومبلاينس. يبقى فوليوم بالملي كومبريسد ان ذا فنتليتور سيركت، الفوليوم اللي متخزن هنا فور افري سنتيمتر اوف ووتر بريشر اثناء الانسبيريشن. يبقى كميه الفوليوم المتخزنه لكل 1 سنتي ضغط بيساوي اصلا الفوليوم نص، الفوليوم اللي مش هيوصل للمريض بتساوي دلتا فوليوم على دلتا بريشر. الكومبلاينس بيساوي دلتا فوليوم على دلتا بريشر، دي القاعده. A patient estimated tidal volume 400، البيك بريشر ريدنج ديورنج انسبيريشن الضغط 30، والتيوب كومبلاينس 2.9 من 10 مللي لكل سنتيمتر اتش 2. ايه الاكشوال تايدال فوليوم ديليفري تو ذا بيشنت؟ احنا قلنا ان الكومبلاينس بتساوي دلتا فوليوم على دلتا بريشر. انا عندي الكومبلاينس وعندي البريشر، يبقى عايز احسب الفوليوم. الفوليوم بيساوي الكومبلاينس اللي هي كام؟ قال لي 2.9 من 10 في البريشر اللي هو كام؟ 30، بيساوي 87. يبقى 87 ملي مش هيوصلوا للمريض. يبقى انت الجهاز بيدي المريض 400 ملي، منهم 87 هيبقوا موجودين فين؟ في اليوتيوب، مش هيوصلوا للمريض. كده الاكشوال تايدال فوليوم، يعني الفوليوم اللي هيوصل للمريض بيساوي كام؟ بيساوي 323. فده الفوليوم اللي هيوصل للمريض. ماشي. او 313، لان 400 ناقص 87 313. انسبيراتوري بوز، يعني ايه انسبيراتوري بوز؟ اثناء الفوليوم فنتيليشن، يعني ده النفس الطبيعي كده اثناء الفوليوم فنتيليشن، بيدخل ويخرج يدخل ويخرج. لا انا ساعات اعمل انسبيراتوري بوز، يعني الهواء يدخل واكتمه، قبل ما يخرج اكتمه شويه وبعد كده ارجع اسيبه. يبقى الضغط المتولد الكبير اسمه انسبيراتوري بريشر، الضغط المتولد من الثبات اسمه بلاتو بريشر. بستخدم البلاتو بريشر ده في حسابات كتير. يبقى انا بعمل البوز عشان اوبتين ميجرمنت، عشان احسب البلاتو بريشر. بستخدم البلاتو بريشر ان انا احسب بيه الستاتيك لانج كومبلاينس، لان الستاتيك لانج كومبلاينس بيساوي فوليوم تايدال فوليوم على البلاتو بريشر ناقص البي. يبقى علشان يبقى عندي ستاتيك كومبلاينس لازم يبقى فيه بلاتو بريشر. ثانيا ممكن اعمله عشان امبروف ديستريبيوشن، ان انا بثبت الهواء جوه، فممكن احسن توزيعة الغاز شويه، ولكنه نوت فور ريجولار يوز ات اول، يعني خطر جدا، فاحنا مش بنستخدمه بس عشان اطلع منه البلاتو بريشر. بعد كده تظبيط الاعدادات اللي هي الالارم، الانذارات.
انا بحط الانذار اللي بريشر 5 الى 10 بلو اند ابوف بيك انسبيراتور بريشر. خلينا مثلا نقول 10. انا عندي بيك انسبيراتور بريشر 30، بحط هاي الارم 10 فوق يبقى 40، لو الارم 10 تحت يبقى 20، يبقى ال 30 دي بزود على 10 واطلع منها 10. لو الضغط وصل 40 يديني انذار، نزل ل 20 يديني انذار. ابني الارم من 15 ل 20 ولازم احط بيك اب. يعني ايه ابني الارم من 15 ل 20؟ يعني النفس لو اتقطع لمده 15 ل 20 ثانيه يديني انذار، والجهاز يبقى بيك اب، يتحول الى انفاس اجباريه للمريض. تايدال فوليوم 10 ل 15، لو تايدال فوليوم قل 10 ل 15% يبدا يدي المريض انذار. الريسبيراتوري ريت من 5 ل 10 اباف اند بلو. خلينا نقول 5. انا حاطط الريسبيراتوري ريت 20، لو زاد 5 يعني وصل 25 يديني انذار، قل 5 يعني وصل 15 يديني انذار. الاف اي او 2 بحط 5 ل 10 اباف اند بلو. الالارمات دي مهمه جدا نحفظها. بعد كده هنتكلم بقى عن المودين اللي هم السباب والبايباب، نتكلم عنهم باختصار شديد. السباب اولا الاعدادات بتاعته. المود بنحط المريض على سباب اور سبونتينيوس سنجل بريشر. يعني ايه؟ المود ده بيبقى سبونتينيوس اصلا، يعني ضغط مستمر والمريض بتنفس من عليه عادي، فعشان كده احنا بنقول عليه ان هو مود سبونتينيوس. السباب او البيب هما اتنين نفس المصطلح. بنبدا ب5 وتتريد، بنقعد نزود ونقلل ب5 ل 10 بحيث نوصل لافضل راحه للمريض. بنبدا اف اي 2 قليل من 21 ل 4 من 10 ونظبطه بحيث ان احنا نحافظ على الساتوريشن اعلى من 92. والرامب تايم اللي هو ايه؟ وقت زياده. الرامب تايم يعني ايه؟ يعني مثلا لو انا هبدا سباب 10، مش يبدا على طول 10، لا، يبدا مثلا 2، بعد دقيقتين 3 يبدا يزود 4 6، لا كده يعني. الجرادوال انكريز تو كومفورت بنحط 10 دقائق تقريبا، 10 دقائق يوصل للضغط اللي احنا عايزينه، اسمه رامب تايم. مونيتور بتابع ايه؟ اوبزيرف فور امبروف اوكسجينيشن، لازم اشوف المريض هل بيتحسن في الاكسجين ولا لا. وريديوس دي ساتوريشن، واقلل مشاكل بقى نقص الاكسجين. واتش فور، خلي بالك من المريض ممكن يكون فيه تسريب او عدم راحه ديسكومفورت او فيه قرح بريشر سور، كل الحاجات دي خلي بالك منها وعالجها في الاول. لو لسه فيه تسريب يعني ان افكتيف، شوف هل الماسك ملائم للمريض ولا فيه تسريب، وممكن تظبط السباب ليفل يعني بحيث ان انت ترفعه شويه. البايباب ده اسمه اس تي مود، سبونتينيوس تايمد مود، يعني شويه سبونتينيوس وشويه الجهاز بيتحكم فيه، او سبونتينيوس بس. طبعا في تو ليفل اوف بريشر. الضغط العالي اسمه اي باب، بنحطه من ببدا الضغط العالي ببدا اللي هو من 10 ل 12، وازوده جراديوال طبعا على حسب الفنتليشن بتاع المريض. والايباب اللي هو الضغط المنخفض بحطه من 4 ل 6، واظبطه على حسب الاكسجينيشن بتاع المريض. يبقى الاي باب على حسب الفنتليشن، الاي باب على حسب الاكسجينيشن. بيك اب ريت، يعني لو المريض قطع نفس خالص الجهاز يدي المريض انفاس بمعدل 10 ل 16، ده اسمه اوبشنال اس تي مود. الرايز تايم بظبطه بحيث ان هو يكون مريح اكتر للمريض. وافتكر ان لو كان سريع بيكون بيدي فلو اعلى، لو كان بطيء بيكون ابطا. الاف اي او 2 بنديه بحيث ان هو يظبط الساتوريشن للمريض. اخلي بالي من ايه؟ ان التريجر اند سايكل، يعني بيبدا وبنهي مناسب جدا للمريض، المريض مرتاح. التايدال فوليوم اند سينكرني، في تناسق بين المريض والجهاز، والتايدال فوليوم بيوصل للمريض كويس. اتاكد ان مفيش اي تسريب. لو السي او 2 لسه عالي زود الانسبيراتور بريشر لانه بيتحكم في التايدال فوليوم، ماشي. ولو الاكسجين قليل ممكن تزود الاباب اللي هو تحت. يعني دي درسنا النهارده الاعدادات بتاعت البريشر كنترول فنتليشن والفوليوم كنترول فنتليشن، وكمان ظبطنا اعدادات بتاعت السباب والباي باب، ودرسنا الاعدادات بشكل عام. كده خلصنا المحاضره دي، كانت محاضره لذيذه ومهمه، ولا لك ان شاء الله.